شرفتونا اليوم بالحضور ديالكم. شكرا، تنشكركم بزاف بزاف اللي جيتوا عندنا هنا المقر ديال الحزب التجمع الوطني للاحرار. غادي ندويو على واحد الموضوع مهم جدا اللي تعنينا كلنا كمواطنين. اما انت اما انتي اما هاد وليد صغير، كلنا هذا الموضوع هذا تيهمنا بزاف وتنفكروا فيه يوميا. شنو هو هذا الموضوع هذا؟ هذا الموضوع هو روح المواطنه، حب العمل للمصلحه العامه. شنو هو روح المواطنه؟ هو احترام المواطن للمكان اللي هو عايش فيه بكل ما توافق عليه في ذاك المكان. القوانين ديال ذاك المكان خصنا نحترموهم، خصنا نحترموا السكان ديال ذاك المكان، فهادي غادي نحترموا بيناتنا. هو احترام الشأن العام، لو سيفيزم تيتسمى بالفرنساويه. وهذا يعني ان المواطن يعرف الحقوق ديالو والواجبات ديالو تجاه المجتمع، وهذا عنده علاقه قويه بالتنميه. علاش وكيفاش؟ التنميه راه عندنا كلنا دور فيها، انتيا انت كلنا عندنا دور، مسؤوليتنا مسؤوليه الجميع. حيت السلوك اليومي كيفاش تنتعاملوا يوميا غادي يمكن له ياثر اما ايجابيا وهذه مزيان، اما سلبيا على التنميه. احترام البيئه راه غادي يكون عنده تاثير، احترام الملك العام راه عنده تاثير، احترام المواطن الاخر راه عنده تاثير، احترام قانون السير هذا راه تنعنيو كلنا يوميا، قلنا على هادشي قبيله. السلوك في العمل، غنعطيكم مثال صغير. الا جا شي سائح غادي يزور واحد البلاد، شنو غادي يشوف؟ غادي يبغي يشوف الطبيعه، غادي يبغي يشوف البحر، غادي يبغي يشوف الجبال، غادي يبغي يشوف البنيه التحتيه، وغادي يدي معاه واحد الصوره وغادي ينشر هذيك الصوره. ولكن ماشي غادي يجي معاه غير هذيك الصوره هذه، غادي يجي معاه حتى الصوره المواطن اللي شاف كيفاش غادي يتعامل معاه، وكيفاش تيتعامل مع المواطن الاخر، وكيفاش تيتعامل مع البنيات اللي كاينين في البلاد ديالو، وغادي يدي داك الصوره وغادي ينشرها. الا بغى شي واحد اخر شي سائح اخر يجي غادي يعاود ليه هادشي كله، وغادي يبقى داكشي لاصق في الدين ديالو. دونك اللي تنقول لكم هي ان هادشي كله مسؤوليه كل مواطن، يكون مرأة يكون راجل، والمرأة كبيره راجل كبير وليد صغير، مسؤوليه ديالنا كاملين. خصنا نعتبروا الملك العام كانه الملك ديالنا، نحترموه. بحال دابا ما غاديش نرميو النفايات فين ما بغينا نرميوهم، غير اجي ورمي حد الشرجم ورمي، ما نبغيوش في دارنا نرميو. كيما ما غاديش نبغيو نرميو في دارنا ما غاديش نبغيو نرميو في الزنقه. منين خصنا نخرجوا النفايات غنخرجوهم في وقت، ماشي غادي نخرجوهم ونحطوهم في الزنقه. راه عرفنا الوقت فين غادي يدوزوا باش يجمعوهم، داك الوقت هذاك اللي غادي نخرجوهم. فين غادي نحطوهم؟ غادي نحطوهم في الاماكن اللي مختصه لهم، ماشي غير غادي نجيو نحطها حدا الصندوق، غادي نحطها لداخل باش ما تبانش وتكون مغطيه. ما غاديش حاشيكم بنادم يدفل ولا يقول في الزنقه. هادشي غادي يمكن له ياثر على الصحه. غادي يجي هاد الوليد صغيور غادي يطيح في داك الموضع، غادي يدي معاه المرض. داك الوليد راه يمكن يكون ولدك، يمكن يكون ولدك، يمكن يكون وليد. بحال ما غاديش نبغيو لوليداتنا راه ما غاديش نبغيو الاخرين. ما غاديش نجيو ونهرسوا شي حاجه، شي فوطو نجيو نهرسوه في دارنا، راه ما غاديش نبغيو نجيو نهرسوا شي حاجه ديالنا. 52% ديال المغاربه تيقول لك بانهم فاتوا رماو الزبل فين ما بغاو. هادو غير اللي تيقولوها، راه بزاف غادي نحشم وما غاديش نقولها. احترام قانون السير، وهادو بعدا صور على احترام البيئه
غادي نتكلم لكم على احترام قانون السير. احترام قانون السير قضيه مهمه. تنتكلموا كل نهار الا شعلتوا التلفازه على حرب الطرق، على شحال ديال الناس تيتوفاو كل نهار في حرب الطرق. كلكم تتعنيو منه. الا تمشيتي في الزنقه اما تكون انت الراجلين ولا من السائقين راه تتعاني منه. احترام العلامات والاشارات، راه ما دارت هنا اشاره حتى عندها مهمه وحتى الناس فكروا علاش داروها هنا وخصها تحترم. احترام ممرات الراجلين، فين تكونوا غاديين على رجيلاتنا هازين شي حاجه ولا هازين اليد ولا غاديين دافعين التربيه، تنبغيو الطوموبيل ندوزو على الممر، الطوموبيل توقف وتخلينا ندوزو. احترام السرعه، احترام الاسبقيه، احترام الرصيفه. ماشي يجي شي موطور انت غادي فوق الرصيف ويدخل فيك الموطور وانت راه غادي فوق الرصيف. دونك احترام الارصفه مهم بزاف. وزاره التجهيز كانت دارت واحد الدراسه تتقول بان 92% ديال السائقين ما تيوقفوش في علامه قف. صور علامه قف راه عندها مهمه، ماشي اهميه كبيره، راه ماشي غير تحطات في داك الموضع هكاك، ماشي زواق، راه تحطات خصها تحترم. 50% ديال السائقين تيقول لك دازوا مره في حياتهم في الضوء الاحمر. الضوء الاحمر راه تيكون وليد دايز ويدخل فيه، يكون الواحد قاطع ويدخل فيه. هادو راه 50% اللي تيعترفوا، وعادي ما غاديش يعترف غادي يشم. تنهضر على حرب الطرق، 3500 ديال الناس اللي تيتوفاو كل عام. 2017 3500 ديال الناس. دونك هما هاد العلامات هاد العلامات راه شحال الناس قراو عليهم باش يديروهم هنا وما يديروهمش هنا. علامات قف اللي كنا تنتكلموا عليها اللي ما تتحترمش. كلكم ملي تتشوفوا هذا تتبغيو دوزوا عليه وتبغيو الطوموبيل توقف باش دوزوا بسلام. الطوموبيلات ماشي كلهم تيوقفوا، وحنا نيت ماشي كلنا تنقطعوا فيه. راه خصو يكون واخا 50 متر ندير 50 متر وندوز بالسلام فوق منه، ماشي غير نشوف شي واحد من جهه اخرى ولا الحانوت من جهه اخرى ونجيو نقطع. والمدينه الطبيبه الدكتوره المدينه المطرقه ضجي باش داير ديتك في ودني ويجي مرك علاش ما نحتاج ما كينصح هذاك قبيل هذاك المدينه باش يجي الاسم ديالو. الملك العام خصنا نعتبروه بحال اللي كنت باينه، بحال الا كان ديالنا نتهلاو فيه، ولكن ماشي نعتبروه ديالنا وما نحترموش الارصفه كانها ملك خاص، ونخرجوا القهوه ديالنا ونحطوا الكراسي فوق من الرصيف، ولا محلات تجاريه غتخرج البضائع ديالها وتحطها فوق داك الرصيف. داك الرصيف راه ما مجورش لداكشي، داك الرصيف لاش مزيور باش يدوزوا الناس عليه بسلام، باش ماشي يتمشاو فوق الزنقه. ها هي رصيف واخداه قهوه، فين غادي يدوز الراجلين، فين غادي يدوزوا غادي يضطروا يهبطوا لتحت الشانطي. السلوك ديالنا في العمل ديالنا، السلوك ديالنا في العمل مهم بزاف. نحترموا الساعه اللي خصنا نخدموا فيها، اوقات العمل نحترموا. الا كنت الزبناء اللي غادي يجيو عندي خصني نحترمهم، خصنا نحترموا المستخدمين، نحترموا المكان ديال العمل ديالنا. ماشي ناخذ انا خدامه في العمل ديالي ونشد التليفون ونبدا نهضر في حاجه اخرى، هذاك وقت العمل ديالي. وخص المعقول في العمل، داكشي غادي ياثر على الصوره ديال داك العمل ديالي. ملي غادي يجي شي واحد للعمل ديالي ويشوف المعامله والسلوك ديالي غادي يكون داكشي اما عنده تاثير ايجابي يقول هذا راه معقول في خدمته، اما تاثير سلبي على الصوره اللي غادي نعطي على داك العمل وعلى داك المكان اللي انا خدامي فيه كله، ماشي غير عليا انا، المكان كله غادي تمشي الصوره ديالو. اما ان كنت خدامه في اداره، في مستشفى، في مدرسه، خصني نحترم داك المكان اللي انا خدامه فيه. احترام المواطنين الاخرين. شنو هو احترام المواطنين الاخرين؟ احترام المسنين،
احترام ذوي الاحتياجات الخاصة، احترام المرأة الحامل، إلى نعطيها الأسبقية، نعطيهم الأسبقية. إلا كنت تنتسنى في شي مكان اللي قبل مني خصو يدوز قبل مني، ماشي غادي ندابز معاه باش ندوز أنا قبل منه. احترام الأسبقية، ننتظر الدور ديالي عاد ندوز. نكون تنتسنى وسائل النقل، تنتسنى الطوبيس، يكون واحد اللي وصل الاول غادي يطلع الاول، ونتسنى اللي غادي يهبطوا يهبطوا وعاد نبداو نطلعوا حنا. احترام الجار، سيدي ربي سبحانه وتعالى وصى على الجار. الا كان ساكن تحت مني ما نديرش عليه الصباح، الا تلاقيته في الزنقه نحترمه، الا وقف عليا يكون حاضره، الا وقفت عليه يكون حاضر، ونتحترموا بيناتنا. احترام بعض الاماكن، كلكم تجيو للمستشفى، احترام المستشفى. المستشفى خص يكون فيه الصمت، نحترم المرضى. كاين يجي المستشفى مريض بزاف ما تيتحملش الصداع، دونك نحترم داك الناس اللي غادي يجيو لداك المستشفى، نحترمهم ويحترموني. نحترم وسائل النقل، ما ندفع حد ما يدفعني حد، باش كل واحد يكون ما يعانيش من شي حاجه في داك وسائل النقل. احترام في الالفاظ اللي غادي نستعملها. تيمكن ليك دوز قدام شي مدرسه وتسمع الدراري الصغار كيفاش تيهضروا بيناتهم، راه بعض الالفاظ حشومه. فين تيتعلموا داك الالفاظ باش يهضروا هكا حتى بيناتهم؟ هما تيديروها ليه، ولكن راه حشومه. داك الالفاظ ما خصهاش تكون كاع، خصنا نحترموا. واخا نكون شي واحد قلقني نرد البال اش غادي يخرج من فمي، حيت داكشي اللي غادي يخرج من فمي راه الصوره اللي غادي يديو الناس عليا والصوره اللي انا تنعطي. ما نبغيش الصوره اللي نعطي ما تكونش صوره مزيانه، باش يحترموني الناس ونحترم الناس. دونك نرد البال كل كلمه غادي تخرج من فمي راه خصها تكون موزونه. التسامح، شنو هو التسامح؟ التسامح إلا دار شي واحد مريض قدامي ما نبقاش نشوف فيه بشي شوفه ناقصه، ولا نشوف فيه بحال اللي تنسائل راسي. نو، خص التسامح، لا توليرونس بيناتنا. كنعطي هذا غير على سبيل المثال. بحال دابا هادي بلاكا تتولي بينا الاسبقيه، ذوي الاحتياجات الخاصه، الناس الكبار، المراه الحامله، المراه اللي هازا وليد ولا بنيه، هادو كلهم نكون واقفه في الطوبيس نعطيها بلاصتي. نكون جالسه في الزنقه عندي بليصه نعطيها بلاصتي، حيت كل واحد من هذا راه يمكن يكون الام ديالك، الاخت ديالك، ولدك، بنتك. ما خصناش نشوفوا في كل واحد، راه كل واحد راه يمكن باش حتى حنا نتعاملوا معنا الناس هكا. السبيطار هادي تعلمنا خصنا الصمت في السبيطار، السكوت اجباري. هذا دابا السبيطار راه الا دازت السياره قدام السبيطار فاش بقات كلاكسوني، راه الناس مرض، كاين اللي عاد فاتح، كاين اللي مريض بزاف. نحترمو ما نديرش ليه الصداع. حنا بحال دابا ها هو الطوبيس الناس تيتسناو، خصنا نتسناو واحد مور الاخر باش ما راه غادي نربحوا الوقت. تيصحابنا راه الا تستقبل من كلشي راه غادي تربح الوقت. لا، راه الا تسنيت راه غادي نربحوا الوقت، ما تتبانش هكاك، ولكن في الاخير راه حنا اللي غادي نربحوا. الوغ كيف نتعلم روح المواطنه؟ شكون اللي عنده دور واللي غادي يعلمنا؟ ما تنخلقوش حنا، ما تنتولدوش بروح المواطنه، ولكن تتعلم باش غادي نكتسبوها. دور العائله، الاباء، الاخوه. شكون هو المثال ديال الوليد ولا ديال البنيه؟ الاباء ديالو كيما تيتعاملوا كيما غادي يتعامل هو، كيما علموه كيما غادي يدير هو، كيما شاف كيما غادي يدير. المدرسه، استاذ راه تا هو المثال. الدروس المتخصصه في التربيه على المواطنه، تكونوا دروس تيتعلموا فيها وتيجيو ويهضروا على داكشي في الدار، ويبداو يتبادلوا بيناتهم وبين الاباء ديالهم. دور الدوله، دور المجتمع المدني. هناك جمعيات، كاينه واحد الجمعيه تتخدم بزاف على هادشي، هي جمعيات افاق، كان دارها الاستاذ هاروشي الله يرحمه اللي كان طبيب.
وتيدوزوا بعض الامثله رسائل تيدوزوها في وسائل الاعلام. غادي تكونوا نتوما الا تسمعوا الراديو تسمعوا بعض الرسائل تيدوزوا دي سبوت تنسمعوهم. بحال دابا في عاشوراء كانوا داروا الاحتفال بعاشوراء، حقنا ما نرجعوهاش كارثه في سلوكنا المتهوره، ما نجعلوش الفرح يرجع قرح. علاش؟ حيت عاشوراء نتوما شفتوش تيمكنوا يدوزوا. دونك هاد الارطاق كانت تدوز هكا رسائل في الاعلام، رسائل اخرى على احترام البيئه حتى هي تدوزها، تدوز رسائل بحال دابا على كيفاش نتكلموا ما نغوتوش في الزنقه، تدوز هكا رسائل في الاعلام وتنسمعوها باش تفكروها، ماشي ما تنعرفوهاش، غير خصنا نتفكروها. المواطنه الحقيقيه هي السلوكات اليوميه. كاين دور ديال وسائل الاعلام حتى هي، دور ديال السياسيين حتى هما، وهذا الشيء كله باش روح المواطنه تزاد وتزاد. باش نلخصوا هذا الشيء، تربيه المواطن تدار منذ الطفوله، منين تيكون صغير هو غادي وتيكبر وتيتعلم على روح المواطنه، على احترام الاخرين، على احترام القيم، على احترام المكان اللي يعيش فيه. توعية المواطن بأهمية روح المواطنة، خصو يعرف بأن راه شي حاجة مهمة بزاف، وبأن كل واحد راه تيشارك في التنمية ديال البلاد ديالو. دونك اللي غادي نبغي نقول لكم اليوم هي هاد الأهمية الكبيرة ديال روح المواطنة، ديال كل واحد فينا راه عنده دور. كل واحد فينا الاحترام اللي غادي يحترم بالرسائل اللي غادي يدوزها الاطفال، اللي غادي يترباو عليها الاطفال، بالتصرف ديالو اليومي غادي يعطي صوره ديالو والصوره ديال المجتمع اللي هو ساكن فيه، وباش نتعايشوا مزيان بيناتنا ونتحترموا بيناتنا. شكرا. تنعانيو عندنا المشكل ديال الجيران اللي ما تيحترموش بعضياتهم، ولاد الجيران سورتو ولاد الجيران اللي تيكون ساكن في البخومي وتيطلع للسطح باش يدير الرسالات ديالو. داكشي اللي تندويو عليه. عندنا مشكل ديال لي جون باغيين يديروا داك الرسالات ديالهم في المغرب، فهمتي؟ داكشي اللي تندويو عليه. ودابا المشكل الجيران دابا كيدويو عليهم من موراهم، داروا فعلوا هذاك الشيء، وكاين باش يواجهوهم باش يتجمعوا واحد النهار يجيبوهم يحطوهم يواجهوهم. كلشي كيخاف ولكن كيهضروا عليهم اون كاشيت، صافي تسمى نفاق. حتى النفاق وداكشي علاش تيوصل نتوما تتعانيو منه، تنعانيو من السنات فوالا. دونك فينا هو الدور ديال الوالدين، الدور ديال المدرسه، راه ماشي الدور ديال بزاف الحوايج تتجمعهم هما اللي تيوصلوا اما السلبي اما الايجابي. الدور ديال الوالدين اللي تيقولوا لهم ما خصش واحد صدعوا الجيران، ما خصش واحد فينا يعاني ملي تيدير الاخر. كون كان الا كان الاحترام راه حتى واحد ما غادي يعاني ملي تيدير الاخر، فهمتوني؟ وهذا راه لازم علينا، ماشي عندنا الحق نديرو ولا ما نديروش، راه لازم. وفي لي كا اكسبسيونيل من تيكون واحد النهار محترم الجيران ما تيصدعهمش، ما تيدق على حد باش ما يديروش شي حاجه، تيولي بحال شي حد لا اكسترا تيريس. احسن نكون اكسترا تيريس وفي الاحترام ولا نكون العكس، فهمتي؟ تيبداو يلبشوا فيه باش احسن، ولكن راه هما كلهم ما كرهوش يرجعوا بحال هذاك، فهمتي؟ راه كل واحد ما كرهوش وما كرهوش وليداتهم، خصهم غير كيفاش يوصلوا لداك الشيء، خصهم الوسائل يعرفوا يهضروا مع وليداتهم، يعرفوا فهمتيني؟ هما ماشي حيت
بزاف دايرين هكا وانا داير هكا نبغي نشبه ليهم. لا ما غاديش نربح هكا، غادي نربح الا درت انا اللي لازم عليا. حيت نقول لكم راه تعطيو الصوره ديالي وتنعطي انا دابا الا بغيت ندير شي حاجه تنعطي الصوره ديالي، الصوره ديال الخدمه ديالي والصوره تندوي عليا بحال دابا انا اللي خدامه في المستشفى. راه الصوره ديالي انا اولا، الصوره ديال المستشفى اللي انا خدامه فيه خصني نعطي صوره مزيانه، الصوره ديال الصحه كلها، والصوره ديال البلاد ديالي حتى هي. ما نكرهوش تكون بلادنا احسن. كل واحد خصو يعطي صوره مزيانه. هاد الصوره مزيانه بلوس هادي مزيانه بلوس هادي مزيانه بلوس هادي مزيانه، والاحترام. راه شي حاجه اللي سهله وجدودنا راه ما كانش عندهم هاد المشاكل هادو. كان الاحترام قيمه مهمه. كان الا بقى غير حجره ولا فكره في الزنقه غادي يحني واخا راجل كبير وغادي يهزها. وهذوك هما اللي خصنا يكون المثال ديالنا. هذاك اللي عرفتي هذاك العود اللي تيكونوا خارجين منه الشوكات كتكونوا فيه وريضات ولكن دايزين الناس كيضربوها برجليهم، هزيتو حتى توجد ديالهم طريق جيتهم بيها او كيشوفوا فيا فجدو انت درتي اللي لازم عليك كيما انا اختي انت درتي اللي لازم عليك. واحد الناس اللي غادي يدير الاخر ما يهمكش، انت درتي اللي لازم عليك، هذاك هو المهم. انا درت اللي لازم عليا. كيف الصراحه غادي يشوفوا شتي يمكن يشوفوك 10. الا شافك واحد ودار بحالك انت ربحتي. ديت الاجر الا شاف غير وليد صغير شافك وبقات لاصقه ليه هنا ومنين يكبر يدير بحالك راه انت ربحتي كلشي. حيت كنتعلم من الميتات اما ايميتيو المزيان ولا ايميتيو الخايب. اكزاكتومون. الناس الكبار كاين واحد الاحترام خصو يكون الناس الكبار. الناس ذوي الاحتياجات الخاصه خصو واحد الاحترام. واخا نكون انا زربانه شحال غادي نربح؟ دقيقه 2 3 4 5 اش غادي نربح كاع؟ ندوزو قبل مني. نكون تنتسنى في شي سبيطار واحد فيه وحده فيها السكر، واش ندوز انا حيت زربانه غادي نمشي نطيب ولا غادي نمشي للحمام ونخلي هذيك اللي فيها ولا هذاك اللي فيه السكر يدوز قبل مني؟ خصنا نشوفوا دائما في الاخر، نشوفوا راسنا. كنا كلنا في الاخر تنشوفوا راسنا، في الاخر يكون بحال المرايه. نشوف راسي في بلاصتو كيفاش نبغي الناس يتعاملوا معايا، كيما غادي نبغي الناس يتعاملوا معايا كيما نتعامل معاهم. غادي نكون قاطعه في الممر غادي نبغي الناس يوقفوا، غادي حتى انا نوقف. يكون عندي دابا هاد لي جان يكون عندي موتور، ما نبغيش انا واحد بالموتور يجي ويبقى يدور عليا هكا، حتى انا ما نديرهاش. ما نبغيش واحد انا غادي في الرصيف ويطلع عندي بالموتور حيت بغى يربح الوقت. لا ما نبغيش، كيما انا ما نبغيش كيما ما نبغيش الناس. دابا حتى الوليدات الصغار اللي تيكونوا في الجامعه ماتيرنيل بريمير شي تنبقاو الوالدين يقولوا لهم اللي ضربوك ضربوك، فهمتي؟ انا ديما كنقول لبنتي اللي ضربوك سيري لعند المسؤولين، تيقولوا لي لا راه كتركبي فيها لا فوبي. الا ضربني وضربتو والاخر شافو ضربني وغادي يضرب الاخر فين غادي نوصلو؟ هادشي كيضرب. دونك انت داكشي اللي كنتي تديري هو اللي خصو يدار. وغادي المره الجايه غادي يضربوا والاخر غادي يبقى ما غاديش يعاود يضربوا. واخا حنا في المجتمع ديالنا الوليدات كيبداو يحسوا بواحد النقص الا كانوا كيضربوا، غادي يحس بين داك الساعه نفكروا من بعد، نفكروا داك الوليد منين غادي يكبر كيفاش غادي يكون. الا علمتو يضرب راه منين غادي يرجع عنده 20 عام يضرب يطلع الزنقه، منين يكون عنده 30 عام اكزاكتومون. فوالا اللي تيفكر هكا هو تيزيد القدام. وما عمرني ما نقول الاخر ما احترمش دونك انا ما نحترمش، الاخرين ما تيحترموش دونك انا ما نحترمش. لا، هذاك تيهضر هكاك نهضر بحالو. لا، ناخذ مثال مزيان ونتبعو. احنا عشنا في واحد لاطري واخر علاش خصنا حنا شي حاجه اللي راه المسؤوليه ديالنا حنا، وليداتنا راه المسؤوليه ديال وليداتنا
راه ماشي تيكبروا الحوايج اللي ماشي حنا اللي علمناهم، حتى حنا اللي تنعلموهم. المسؤوليه ديالنا حنا وليداتنا، راه اللي درناه تيديروه، اللي درناه تيديروه، كيما تعاملنا تيتعاملوا، سلوكنا هما السلوك ديالهم. وواحد يمشي يعاود الاخر ويقول لي اش خصنا نديرو، اش خصنا نديرو، اش خصنا نديرو، الا سمع غير كلمه في 10 راه انت رابح، غير كلمه وحده الا سمعها منك وخداها راه انت رابح وهو رابح، وواحد اخر عاوتاني غادي يمشي يعاود لك وراه هو رابح. شحال واحد كتنصحو كيتقلق ديك الساعه، ولكن من بعد كتلقاه كيطبق داكشي اللي قلتي ليه، انت كتفرح. النصيحه ديالي مزيانه، كتفرح ملي كتشوف في الاول كيتقلق، ولكن معليش تيرجع. والله تنشكركم بزاف بزاف بزاف، تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. كما قلت لكم كنا نديروا حوايج اخرين، اما في الصحه اما خارج الصحه، اللي غادي نجلسوا ونشوفوا شنو بغيتوا وشنو اللي تيهمكم بزاف. شكرا. السلام عليكم. غتكون واحد المسابقه ديال الدراري الصغار على الصحفي الصغير. غادي تكون واحد العمليه ديال التكوين هنا اللي عنده الاطفال من 10 سنين حتى 16 عام، غادي نوزعوا عليهم بعض الالات التصوير وغادي نعزلوا احسن 3 تصور. هذا بالنسبه للتصوير على صعيد مقاطعات انفا. وغيكون مسابقه على المقال على الحزب، سواء على اخنوش سواء على المناضلين ديال الحزب. واحسن مقال تا هو غادي تكون جوائز ماليه وعينيه. دونك اللي عنده شي طفل من 10 سنين حتى 16 عام يجي لهنا المقر ديما في العشيه، كيكون محلول من 2 حتى 8 ديال العشيه، يجي مع ولدو ويقيدو باش نبداو المسابقه غتاخذ واحد بعدا 4 الاسابيع، كل الاربع في العشيه والسبت الصباح غيكون تكوين من طرف الصحفيين، كيفاش يلتقط الصوره، كيفاش يكتب المقال، غيوريوهم بعدا يعطيوهم فن المهنه. الا بغى من بعد يكون صحفي لما لا، الا ياخذ الفكره. ومن بعد التكوين غتنطلق العمليه ديال المسابقه في ظرف 15 يوم. خاص الطفل يجيب لنا التصاور اللي خداه هو والمقال اللي كتب على الحزب ديالنا، اما يكتب على المناضلين على سي اخنوش ولا على نبيله الرميلي المنسقه الجهويه ديال جهه سطر. المهم حنا غنعزلوا 3 الصور مزيانين، الرتبه الاولى والثانيه والثالثه، واحسن مقال اللي دار على الحزب ان شاء الله. بطبيعه الحال انتم عرفتوا المقر مفتوح بوجوهكم من 2 حتى ل 8. المشاكل الصحيه، التعليم، حتى المشاكل اللي عندكم ديال النساء المطلقات اللي ما عندها مشكل باش دير ترفع محامي او باش تبحث على الزوج ديالها باش هذا كلشي. هذا الشيء راه غادي يكون هنا في المقر. حنا راه غنسمعوا لكم، حنا دائما متواجدين هنا من 2 حتى ل 8، من 2 حتى ل 6. ومرحبا بكم.